اللاعب السعيد بكل تأكيد بعد تمديد عقده رفقة نادي باير ليفركوزن. لا ننسى أيضا مواصلة الغياب لشادي رياض، أسامة العزوزي لاعب نادي بولونيا الإيطالي، إضافة إلى بالعمري يلتحق بقائمة الغيابات بسبب إصابة. لاحظ تقريبا 7-8 أسماء تغيب عن القائمة المغربية بسبب الإصابة، ونذكر بأن سفيان المصراوي بالرأس من خلال اختيارات المدرب وليد الركراكي 4-1-4-1 السيستم المفضل بالنسبه لوليد. معظم المباريات والسيستم الذي كان ناجح. عسدين وناحي الياس بن صغير كذلك من منظومه الوسط، بينما الخطا هنا في الجهه اليسرى. حذر من الاخطاء الفرديه، تمشي الخطوره الكابونيه، مرت سلامات على المرمى المغربيه. الثنائي الاخطر في اول دور على مستوى الجبهه الاماميه، نتكلم عن دينيس بوانغا واوباميانغ. حذر من هذا الثنائي، عذبنا كثيرا في مباراة الذهاب رغم الانتصار برباعية، لكن شفنا الاندفاع الجابوني، شفنا الهجمة الجابونية الخاطفة امام سيتي اوباميانغ، اضافة الى دينيس بوانغا. شوف المساحات الموجودة في منتصف الميدان. التحضير، رد بالك يا حكيمي بمرشي حكيمي، التسديد والهدف الاول، التسديد والهدف الاول دينيس بوانغا. البداية قوية للفوز الجابونية من خلال هدف اللاعب دينيس بوانغا. شوفنا مشاهدينا الكرام الكرة المنعوبة في المساحات وصلت إلى دينيس بوانغا في مواجهة مباشرة وصريحة لأشرف حكيمي. التسديدة، الكرة تستقر في الزاوية البعيدة، النتيجة تتغير في البدايات. لهذا مرة أخرى شوف الفراغات المهولة في وسط ميدان المنتخب المغربي، بعيد عن هذا دينيس، استلم على راحته والسدد هنا على أقصى يسار. حربية منتخب يلعب كرة هجومية جميلة جدا، وبالتالي المتاعب والمصاعب ربما وبالتالي بعيدة تماما على عبد الصمد الزلزولي، بينما الحكم الجنوب افريقي يشير الى ضربة حرة وسيكون اول انذار في المباراة لأليفينا. الجنوب افريقيا جانبيه صراع الرؤوس داخل منطقه الجزاء، مرفوعه مقوسه، لكن المتابعه لحارس المرمى مبامبا بعد ذلك امام مختلف اللاعبين نايف اكرد وجمال، اضافه الى ايوب الكعبي. هذه الجابونيه في كره شكلت بعض المتاعب امام المرمى الجابون، هذه صعبه، هذه خطيره. والثاني الهدف الثاني للمنتخب الجابوني لحسن الحظ، لحسن الحظ الرايه كانت كانت مرفوعه في اللقطه الماضيه. وجود من الارتداد، كيف يتحولون بسرعه باقل عدد من التمريرات. دينيس مباشره لاوباميانغ في القائمه الثاني، والمتابعه ممتازه من القائد اشرف حكيمي بلهجه عمل معاتب. كيف مرت الكره هذه لهذا مرة أخرى العرضية من جانب بيير وكيف ذلك لازم من المباغتة، لازم الانطلاقة. هذه كرة لعبد الصمد، يمشي عبد الصمد يحاول يمر، المساندة من إلياس المراوغة، هي جول. الدفاع يتدخل بعد ذلك. هذه واحدة من المناورات الأولى لإلياس بن صغير على الطرف الأيمن. إلياس أنه يلعب الكرات الطولية، وهذا السيناريو اللي شفناه كذلك في المباراتين الماضيتين بالنسبة لجمال. هذه ملعوبة ممتازة، العرضية وأيوب الكعبي يتحصل على الركنية بحسنة يطفئ حماس الكابوني بكل تأكيد. هذه كرة مرفوعة بالراس أيوب الكعبي، مرة قريبة من الجول، راسية أيوب والشباك كانت تناديك يا أيوب. هذه لهذا مرة أخرى بحث عن كرة أمامية إلياس. هناك خطأ يتم الإعلان عنه في هذه اللحظات لفائدة المغربي، تسجيل للأهداف مع النخبة. صدية الضربة الحرة أشرف حكيمي، أشرف يرفع كرة في القائمة الثانية بالراس، جول. الصخرة الدفاعية الودادية هنا، راسية جمال حركاس تمنح التعادل. ارتقاء بالروعة مما
المكان. جمال حركاس في متابعة مثالية بضربة راسية يهز الشباك الكابونية. هذه العادة مرة أخرى مقوسة من حكيمي على المقاس بالراس هنا من جانب جمال حركاس. أحلى متابعة للكرة الماضية. إذا تمشي من جديد لفائدة المنتخب الجابوني. ماذا يقول الحكم كوسا في تمريرة ذكية؟ أشرف حكيمي يتحصل بعد ذلك على ركنية. مرت الدقائق دائما الفعالية من الكرات الثابتة على من الدورة للآن. ترفع هذه الكرة، من يتابع بالراس الثاني الله على السي إبراهيم. يا سلام يا سي إبراهيم نجم الريال يسعدنا هنا بأجمل اللمسات بجول نعم في الشباك الكابونية. 2-1 هكذا قلبوا الطاول على الكابونيين بسرعة البرق. أسود الأطلس تزهر من جديد. إبراهيم دياس لاعب نادي الريال مدريد تركه وحيدا هنا في لقطة من دون رقابة بلمسة يغارد حارس المرمى. أجيب من الشباك يا بابا يا بابا يا بابا يا بابا. إلياس بن صغير في القائمة الأول والثالث. نعم الثالث مغربي عاد إليكم من جديد. نجم الريال يزور الشباك مرة أخرى. إبراهيم دياس تذكروا ماذا قلت. الكرات الثابتة السلاح الاستراتيجي المهم يا وليد يا الركراكي. هكذا نتعامل. صورة مثالية مع الكرات الثابتة. إبراهيم في أحلى متابعة على مستوى القائمة الثاني. يعرف كيفية تخمين الرقابة الأولى من أشرف حكيمي والمتابعة الأخيرة برادياس. أمام الجابون هناك أحمد باجا سبق أن سجل. سيبدأ في هذه المواجهة. لمسة رائعة والعرضية بعد ذلك والكرة تخرج مباشرة إلى الركنية. كل كالعادة يسعى لتنفيذ هذه الركنية. إلياس الراسية والرابع كان قريب والحكم يقول فيها ركنية أخرى. هل يتكرر سيناريو ما حصل؟ بكل تأكيد في 97 مشاهدي الكرام، في 97 لما عندك الآن عبد الصمد لا يمر. عبد الصمد لا يمر وتغطية دفاعية. ستلعب هذه من أشرف حكيمي والرابع يضيع. حكيمي الرابع كان قريب. هنا يمينية رائعة من القائد أشرف حكيمي تمر بمحاذاة القائمة الأيسر في ركنية مرة أخرى. تلعب بسرعة. إبراهيم دياس يناور. دياس يحاول يراوغ. تغطية من إيكومي في نهاية المطاف. تأمين الجبهة الدفاعية من طرف اللاعب مزراوي. أحلى بداية هذا الموسم. سفيان من تدخل في الكرة الماضية. ستلعب الضربة الحرة بسرعة. حذاري والحكم ماذا يقول في هذه اللحظات؟ الحكم شاف عملية تحايل أم ماذا؟ الحكم ماذا يقول في هذه اللحظات؟ نقاش بين سفيان أمرابط والمال الجنوب افريقي. دعونا نتابع الإعادة. بطاقة صفراء في هذه اللحظات. أين هي الإعادة للقطة الماضية؟ سنتابع صراع كبريات الأندية حاليا على ضوء ما يقدمونه أكرد حاليا مع فريق الريال سوسيداد. التفكير مرة أخرى على انضباط أداؤه. العرضية ياسين نايف. هنا جدار نايف أكرد وقبل ذلك ياسين بونو في التصدي. نزلت كابونية. محاولة المرور. حذر من التسديد. أشرف حكيمي يتكلف بمهمة الأمامية. محاولة التسديد وياسين في المتابعة. طبعا الأنشطة الرياضية في المملكة المغربية لا تتوقف. تصفيات كان 17 سنة دوري أبطال عبد الصمد. إلياس والخطأ يقول الحكم. خطأ كان استراتيجي رائع. خطأ في مكان مثالي على الأرجح. أشرف حكيمي ومن سيتم. أشرف حكيمي يسدد والجدار الكابوني يوقف كرة داخل منطقة الجزاء. الكرات العالية عندنا. ياسين بونو
في المكان المناسب. دانيس ما يمرش، دانيس يرتكب الخطأ. برافو ياسين، برافو ياسين على التصدي الماضي والحكم يشير الى مخالفه لفائده المنتخب المغربي. ابونجيل امامنا على الصوره، يتابع الساعه، ثواني فاصل ينهي توني الفصل الاول من المباراه. شوط هجومي ممتاز من تصفيات كان المغرب 2025. شوط اول انتهى بثلاثيه مواصله نسق الانتصارات القاريه، بينما كره لابراهيم، ابراهيم دياس، ليس ابراهيم، هذا عبد الصمد الزلزولي. الصمد الزلزولي في اولى المناورات في الاستلام لمن يا ابراهيم، امشي يا اشرف، سير يا اشرف، العرضيه الرابعه، جول الرابع، ولكن الجنوب افريقي له راي اخر يقول وتسلل. ابونجيل يقول وضعية التسلل في هجمة منظمة، في هجمة منسقة، جملة تكتيكية من أروع ما يكون. بدأ أشرف مع أحيان لما يكون الضغط على سفيان، هنا توقع الأخطاء وبالتالي قصيرة. أشرف هل تأتي إلى بينية؟ بصير كان في التسلل، الراسية الكرة تمر جانبية، الراسية الكرة تمر جانبية من عبد الصمد الزلزولي. السؤال هل يفعل ابراهيم دياس ويوقع على الهاتريك؟ يا بن صغير يمر، يا سلام يا بن صغير، يا سلام يا بن صغير، وصلت الى ابراهيم، ماذا سيفعل ابراهيم؟ ممتازه، والكعبه على الطائر، مرة جانبية، الكعبي في تموضع ممتاز، حاول كما جات يسدل باليسرى لكن تمر جانبية. هذه لقطة من اللقطات الجميلة، هذه تمريرة سحرية من طرف التاريخ من خلال أول تتويج لنادي يوناني باللقب الأوروبي. هذه الكرة العرضية والمتابعة طبعا الأندية اليونانية. أولمبياكوس هو أول نادي يوناني توج بلقب أوروبي بإسهامات طبعا الهداف أيوب الكعبي. أن يدخل 10 الأوائل وفي خطأ وضربة حرة مغربية. هنا مشوار البحث عن الربع في الأريا. طال غيابك يا زكريا، أنت تعود مرة أخرى لتدعيم الخط الهجومي لمنتصف الميدان. هذه البينية ممتازة، مشروع الرابع ممكن لازالت مغربية فيها عرضية، التسديد غريبة، التسديد والكرة عجيبة منك أستين ناحي وين؟ يعني الشباك كانت أمامك، المرمى كانت أمامك، عماذا كنت تفتش يا عزتين يا أناحي. هذه الكرة راحت لكازا، هذه الكرة ذهبت للدار البيضاء. نرد بال في الكرات في الدار، هذه صعبة، ولحسن الحظ تمشي بعيدة عن مرمى بونو. يا شباب نريد أكيد عامل اليقظة في اللحظات الأخيرة، لا نريد أن نفسح المجال للجابون للعودة، لأنه أي هدف إلى الأرضية والتغطية الدفاعية، التغطية كانت موجودة بعيدة على عبد الصمد الزلزولي. عملية ال1-2 ممنوع المرور وفي النهاية 11 دقيقة على الأقل. الياس برافو، بلال برافو، تمشي الكرة لإسماعيل، يلا يا إسماعيل، الرابع، جول يوسف أنصاري يدون الرابع. هكذا يتواصل المشوار لأسود الأطلس في الأراضي الجابونية برباعية مدوية. هكذا نعم، هدف الأمان، هدف الاطمئنان. يوسف أنصاري البديل يتابع الكرة، هذه البداية، هنا يصل الحكاية بلمسة بلال حتى على المقاس، بينما أوباميانغ خلوه تماما خارج النص، وبالتالي أفضل خط هجومي في مشوار التصفيات الإفريقية. مشاهدينا الكرام، ياسين بونو يتابع هذه الأمر الأنصار، لكن دائما يتكلم بلغة الانتصارات. هذه العرضية مرة جانبية، الكرة تمر جانبية عن المرمى المغربية. هذه محاولة لعب بيير أوباميانغ،
أوباما إلى مسيرة متواصلة من الانتصارات. كرة توصل على الجهة اليسرى لفائدة من عملية المراوغة، محاولة المرور والخامس. عالمي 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 علي السيباري. أحلى ختام لمشوار المنتخب المغربي، أحلى ختام نعم، بصورة رائعة، بهدف خرافي، بطريقة اللاعبين الكبار. هكذا يتواصل الإبداع، هكذا يتواصل الإمتاع المغربي. لمسات مغربية في منتهى الروعة. إسماعيل السيباري يتفنن، يبدع، يمتع، يسعد الأنصار بأحلى جول. هات الصورة، هات الإعادة، شوفوا استمتع السيباري يتدلع. ياسين يرسل الكرة والصافرة جنوب افريقيا تنهي مشوار هذه المباراة بفوز كبير ومقنع واستعراض الفنيات والامكانيات الهجومية. في النهاية المحصلة 5 أهداف مقابل هدف واحد. انتصار كبير ينضاف إلى سلسلة الانتصارات الماضية، وبالتالي يتواصل